الآن نجي إلى نتحدث عن كل كلاس وشنو أهم القوانين اللي موجودة بيه وشلون تطلع قيمة الإفشنسي لكل كلاس حسب ما شفنا بالجدول اللي شفناه بنهاية المحاضرة السابقة أو الفيديو السابق. الكلاس الأول قلنا هو كلاس A amplifier ويكون الأنجل مالته 360 درجة، قلنا هو يكبر الجزء من الموجب والسالب، لكن من المساوئ مالته إنه هو يسحب تيار من الدي سي باور سبلاي حتى في حالة كان الإشارة الصوتية الإنبوت الداخلة للسمول سيجنال أمبليفاير هي غير موجودة، أيضا راح يسحب تيار، لذلك راح يكون يستهلك باور في حالة وجود إنبوت سيجنال أو حالة عدم وجودها. من أمثلة هذا النوع من الأمبليفاير هو السيريز فيد كلاس A amplifier. Series feed class A amplifier. The beta of a power transistor is generally less than 100. البيتا للباور ترانزستور هي أقل من 100. احنا أخذنا البيتا قلنا هي رقم لكل بالترانزستور الاعتيادي اللي كنا ناخذه. البيتا هي رقم بين 50 و500 إذا تذكرون بالمحاضرات اللي بالبداية بالكورس الأول حكينا هاي المعلومة بالنسبة للترانزستور الاعتيادي، لكن البيتا في الباور ترانزستور هي رقم أقل من 100. أوكي، رقم أقل من 100. ممكن يجينا هذا السؤال مثلا اختيارات صح وخطأ فراغ. البيتا للباور ترانزستور هي شنو؟ less than 100. The overall amplifier circuit using power transistors that are capable of handling large power or current while not providing much voltage gain. الامبليفاير يقول اللي يستخدم الترانزستور من نوع باور ترانزستور يكون قادر على أن يوفر لنا باور عالية أو تيار عالي، لكن ما يوفر فولتج جين عالي. يعني من استخدم دائرة امبليفاير من أكون محتاجة إلى باور عالية أو تيار عالي استخدم الباور ترانزستور، لكن إذا أريد أحتاج فولتج جين عالي لازم استخدم الفولتج الترانزستور الاعتيادي اللي أخذناه بالكورس الأول. The simple feed bias circuit connection shown in figure below can be used to discuss the main features of class A series feed amplifier. يقول هاي الدائرة نقدر على أساسها نشرح السيريز فيد كلاس A power amplifier. هي عبارة عن دائرة سيلف بايس بيها ترانزستور. هذا الترانزستور هو باور ترانزستور مو ترانزستور اعتيادي. الكولكتر مربوطة ب RC، البيس RB، والانبوت عندي AC signal VN، الاميتر للجراوند. الRC هي راح تمثل لي اللود. هنا أيضا عندي مرتبطة بمصدر DCC. هنا التيار اللي يمر بالRC هو IC، والتيار اللي يمر بالRB هو IB. واي متسعة هي C1. الدي سي بايسنج لهذه الدائرة لازم بالبداية نحسب الاي بي. ناخذ الانبوت لوب. الانبوت لوب هو من البيس. شنو مرتبط بالبيس؟ طبعا من نحلل الدي سي المتسعات راح تصير اوبن سيركت، فراح تكون الدائرة هذا الجزء كله يروح. راح تكون الدائرة البيس هذا البيس بينا نتصل اوكي الى الاميتر، والاوتبوت لوب هو الكولكتر الى الاميتر. فاذا اخذنا الانبوت لوب اللي هو VCC ناقص IB في RB ناقص الفولتية هنا هي VBE يساوي 0، راح نطلع من عندها المعادلة للتيار IB يساوي VCC ناقص 0.7 اللي نقصد بها هي الفولتية اللي هنا اللي هي مقدار VBE على المقاومة RB. أوكي، هذا قانون IB. إذا أردنا نحسب IC كله احنا نعرف إن IC يساوي بيتا في IB. راح يكون منطينا بالسؤال قيمة بيتا نضربها في IB يطلع لنا بيتا IB. الكولكتر إميتر فولتج
اللي هي هاي VCE هنا بين الكولكتر والإميتر، راح ناخذ الأوتبوت لوب VCC ناقص IC في RC ناقص VCE يساوي 0. إذا ال VCE شو تساوي؟ VCC ناقص IC في RC. أوكي؟ العلاقة بين ال IC وال VCE اللي هي تمثل لي الأوتبوت كيرف، هي هاي علاقة بين ال IC وال VCC. هذا هو اللود لاين. اللود لاين راح يكون بين ال VCC وال VCE على RC اللي هي أعلى قيمة للتيار ال IC ممكن نحصلها. أوكي، هاي الكيرفات نحصل عليها كل مرة ناخذ قيم لل IC، ناخذ قيمة لل VCE ونحسب ال IC، قيمة لل VCE ونحسب ال IC يرسم عندي كيرف. نضع عند قيمة ثانية لل VCE ونحسب ال IC ينحسب عندي الكيرف الثاني وهكذا. قلنا الكيو بوينت لل كلاس A amplifier تكون بالسنتر عند هاي النقطة. هذا هو ال IC Q point وهاي هي ال VCE Q point. بالنسبة لل AC operation, when an input signal is applied to the amplifier، إذا سلطنا AC signal عن الامبليفاير اللي قبل شوية حللنا دائرة تحليل الدي سي، below the output will vary from its DC bias operating voltage and current. A small input signal as shown in figure هذا will cause the base current to vary above the and below the DC biasing point, which will then cause the collector current output to vary from the DC bias point set as well. هذا بالنسبة لي يقول شو يصير إذا سلطنا أي سي سيجنال. ما مطلوب معكم هذا الشكل، أحسه راح يخربط علينا المعلومات، فقط لو يريد يطلع عليه. لكن هذا الاي سي احنا ماخذينه، الدي سي العفو ماخذينه بالكورس الأول، هو نفس الكيرف مال الدي سي، ماكو بيه أي اختلاف. والتحليل هاي القوانين مالت الدي سي، حساب الاي بي والاي سي والبي سي. هسه نجي إلى الباور considerations. The power into the amplifier is provided by the supply. الباور اللي تدخل للامبليفاير من هو اللي يوفرها لنا؟ يوفرها لنا السبلاي، الباور سبلاي. with no input signal، بدون حتى بحالة عدم وجود input signal. The DC current drawn is the collector bias current. ال DC current هو من هو؟ الcollector current، أوكي، اللي هو ICQ point. The power then drawn from the supply is، يعني من هو اللي يولد لي الباور اللي تدخل الامبليفاير؟ هو الدي سي باور سبلاي. وين الدي سي باور سبلاي؟ إذا نرجع لإنه هذا الفيديو السابق قلنا هنا، هاي هذا هو الدي سي باور سبلاي، هو اللي راح يولد لنا الباور اللي بالامبليفاير. حتى بحالة إنه ما كانت عندنا input signal أيضا راح تتولد عندنا باور. ليش؟ لأن قلنا هذا الترانزستور راح يسحب تيار من الدي سي باور سبلاي حتى بحالة إنه ما عندي إشارة صوتية داخله. من هو التيار الدي سي؟ هو تيار الكولكتر اللي هو الاي سي كيو بوينت. أوكي؟ إذا الباور الانبوت إيش راح تكون؟ الباور انبوت إذا طلب من عندنا بالسؤال إنه نحسب الباور انبوت، شو يساوي لنا؟ الباور انبوت اللي هي بحالة الدي سي تساوي الفي سي سي اللي معطاة بالسؤال في الاي سي كيو بوينت اللي راح نحسبها للامبليفاير مالتنا. إذا البي انبوت الباور انبوت بحالة دي سي هي تساوي الفي سي سي في اي سي كيو بوينت. أوكي، هذا القانون راح نحفظه. بالنسبة هاي إلنا للانبوت باور اللي تكون للدي سي. الاوتبوت باور
هي بحالة ال AC الأوتبوت باور بحالة ال AC. ال AC power provided to the load resistance. ال AC power هي راح تروح إلى اللود اللي هي السبيكر. can be expressed in number of ways. عندنا عدة طرق نحسب بيها ال DC ال AC power الأوتبوت باور. أوكي، عندنا عدة طرق نحسب بيها الأوتبوت باور أو ال AC باور اللي تروح إلى اللود اللي هو يمثل لي السبيكر اللي مربوطة على الأوتبوت مال الباور أمبليفاير حسب المعطيات اللي منطيها بالسؤال. إذا منطينا ال RMS signals شلون نحسب الباور اوتبوت اللي هي الباور AC. إذا منطيني ال RMS signal يعني معطيات بالسؤال قيم ال RMS نحسبها نقدر الباور اوتبوت شو تساوي لنا ال VCE RMS في IC RMS. أوكي، VCE RMS في IC RMS. ال V الفولتية شو تساوي؟ تساوي التيار في المقاومة، يعني تيار ال IC في المقاومة RC، يعني هنا هاي تساوي IC في RC في IC. ايش راح يصير عندي؟ IC سكوير RMS في RC. اوكي زين. او ممكن ما منطيني هو ال IC، ممكن منطيني ال VC. اذا ال IC شو يساوي لنا؟ يساوي VC على RC. ال IC سكوير شو يساوي لنا؟ VC سكوير على RC سكوير في RC. راح تروح RC مع RC شو يبقى عندنا؟ يبقى عندنا VC سكوير على RC. اوكي، إذا كان منطيني قيم ال RMS value نقدر نحسب ال P out AC تساوي VCE RMS في IC RMS. إذا ما منطيني VCE RMS أقدر أعوض عنها، أقول ال V شو تساوي لنا؟ IC في RC. أوكي، يعني IC في RC في IC نضرب IC في IC يساوي IC سكوير في ال RC. اوكي زين. اذا ما منطينا الاي سي نقدر نقول انه الباور اوتبوت شو يساوي لنا؟ في سي سكوير على ار سي، كلها ار ام اس فاليو طبعا. منين اجاني هذا؟ انه الاي سي شو يساوي لنا؟ في سي على ار سي. الاي سي سكوير في سي سكوير على ار سي سكوير في ار سي. نختصر ار سي مع ار سي يبقى عندي فقط في سي سكوير على ار سي. هاي بحالة منطيني قيم الار ام اس. زين. إذا منطيني بالسؤال المعطيات البيك سيجنالز. أوكي، إذا منطيني يعني قايل لي إنه في سي إي بيك تساوي هالقد والآي سي بيك تساوي هالقد. شلون أحسب الباور أوتبوت أي سي؟ الباور أوتبوت أي سي إذا منطيني البيك فاليوز شو تساوي لنا؟ في سي إي بيك في آي سي بيك على 2. أوكي، في سي إي بيك في آي سي بيك على 2. زين. نفس الحالة إذا ما منطيني هو ال VCE ومنطيني ال IC أقول تساوي IC بيك على RC. زين، وال IC أضربها في IC يصير IC سكوير بيك على 2 في RC. زين. إذا ما منطيني ال IC شو أقول؟ أقول ال P out AC شو يساوي لنا؟ VCE سكوير بيك على 2 في RC. أوكي، هاي القوانين بحالة منطيني البيك سيجنالز. زين. إذا منطينا البيك تو بيك، منطينا بالسؤال قيم البيك تو بيك، يعني يقول عندنا إنه في سي إي بيك تو بيك تساوي هالقد والآي سي بيك تو بيك تساوي هالقد، ويطلب من عندي أحسب الباور أوتبوت أي سي. الباور أوتبوت أي سي شو تساوي لنا؟ في سي إي بيك تو بيك في آي سي بيك تو بيك على 8. أوكي، إذا في سي إي ما منطيها بالسؤال منطيني آي سي بيك تو بيك، أقول آي سي أقول الفي سي هي جايتني من اي سي في ار سي، فش نقول؟ يصير عندنا اي سي سكوير بيك تو بيك في ار سي على 8. اوكي، إذا ما منطيني الاي سي سكوير شو أقول؟ أقول في سي اي سكوير بيك تو بيك على 8 في ار سي. هاي القوانين نحفظها، تقدرون تحفظون فقط القانون الأول والبقية هي تعويض. إذا ما منطيني في سي اي شلون أحسب الاي؟ شلون أحسبها من وجود الاي سي؟ أو أحسبها من وجود الفي. أوكي، شلون أحسب
القيم أو تريدون تحطوها. هاي القوانين قلنا بحالة ال RMS، هاي القوانين بحالة البيك سيجنالز، وهاي بحالة البيك تو بيك. هاي شنو؟ هسه ايش حسبنا لحد هنا؟ حسبنا البي انبوت اللي هي دي سي، قلنا هي في سي سي في اي سي كيو بوينت، وحسبنا الاوتبوت البي اوت اللي هي الاي سي بثلاث حالات حسب المعطيات اللي موجودة بالسؤال. Efficiency of the amplifier represents the amount of the AC power delivered or transferred from the DC source. The efficiency of the amplifier is calculated. الefficiency هي النسبة بين ال P out AC اللي حسبناها على ال PN DC في 100%. أوكي؟ الefficiency هي P out AC على PN DC في 100%. مو نحسب ال P out من هاي القوانين اللي أخذناها قبل شوية، ونحسب ال PN نقسمهم على بعض، نضرب الناتج في 100% تطلع لي قيمة الإفشنسي لهذا الأمبليفاير. احنا قلنا إذا تذكرون بالفيديو السابق إنه الإفشنسي للكلاس A هي ايش قد؟ 25%. الماكسيمم إفشنسي أقدر أحصلها للكلاس A هي 25%. شلون تطلع الماكسيمم إفشنسي تساوي 25%؟ For the Class A series feed amplifier, the maximum efficiency can be determined by using the maximum voltage and current swings. For the following swing it is ال VCE maximum peak to peak هي شنو؟ أعلى VCE نحصلها بالباور امبليفاير هي من هي VCC. أوكي؟ والاي سي ماكسيمم اي سي نحصله هو من هو في سي سي على ار سي. اذا نرجع على الرسم هنا شوفوا اعلى في سي سي هذا هو الفي سي اي. اعلى في سي اي حصلناها هي ايش قد؟ هي في سي سي. ماكسيمم في سي اي هي في سي سي. واعلى اي سي حصلناه ايش قد؟ هذا هو الخط مال الاي سي. اعلى اي سي حصلناه هو ايش قد؟ هو في سي سي على ار سي، هو ماكسيمم اي سي. اوكي؟ اذا باستخدام الماكسيمم voltage swings maximum power output AC شو تساوي لنا؟ تساوي VCC اوكي في احنا قاعد نحكي هسه بيك تو بيك، لذلك راح نقسم على 8. اوكي قاعد نحكي نقول في سي ماكسيمم في سي اي بيك تو بيك هي في سي سي، وماكسيمم اي سي بيك تو بيك هي في سي سي على ار سي. اوكي فبما انه احنا قاعد نحكي بالبيك تو بيك فالباور نقسمها على 8. فالباور اوتبوت اي سي ايش راح تصير؟ راح تصير هي عباره عن الفولتيه في التيار. اوكي الفولتيه هي في سي سي، والتيار هو ايش قد؟ ماكسيمم فولتج هي قلنا في سي سي، وماكسيمم كرنت هو شنو؟ في سي سي على ار سي. يعني في سي سي في في سي سي على ار سي على 8. هاي 8 ليش؟ لانه هو بيك تو بيك. يعني شو يساوي؟ يساوي في سي سي سكوير على 8 ار سي. اوكي هاي ماكسيمم بي اوت نحصلها بالاي سي. زين maximum power input هاي بالنسبة للأوتبوت. maximum power input can be calculated using the DC bias current set to 1/2 of the maximum value. يعني الماكسيمم باور للانبوت اللي هي بحالة الدي سي نحصلها باستخدام الدي سي بايسنج. يكون الكرنت البيس كرنت شو يساوي لنا؟ تعرف البايس كرنت يساوي لنا نصف الماكسيمم فاليو. يعني شنو؟ يعني الماكسيمم بي اي دي سي شو تساوي؟ تساوي ال في سي سي في ماكسيمم اي سي. يعني في سي سي في ار سي عفوا في سي سي في في سي سي على ار سي على 2 نصف قيمة الماكسيمم كارنت. يعني القيمة الماكسيمم اللي هي الباور مو تساوي الفولتية في التيار. الفولتية هي الماكسيمم فولتج قلنا هي في سي سي.
التيار يقول هو نصف الماكسيمم كارنت. الماكسيمم كارنت هو في سي سي على ار سي، نصه يعني في سي سي على ار سي على 2. اوكي، فراح تكون البي انبوت بالدي سي شو تساوي لنا؟ في سي سي سكوير على 2 في ار سي. اذا الافشنسي هي البي اوت ماكسيمم على البي ان ماكسيمم. البي اوت ماكسيمم هي في سي سي سكوير على 8 ار سي، والفي ان ماكسيمم هي في سي سي سكوير على 2 ار سي في 100%. إذا نجي نقسم الفي سي سي راح تختصر والار سي راح تختصر، يبقى تساوي 25%. يعني يبقى 1/8 على 1/2 في 100%، يكون الناتج 25%. هاي الطريقة اللي نحسب بيها الماكسيمم efficiency للكلاس A power amplifier. هسه لو نجي ناخذ example ونطبق القوانين اللي أخذناها. Calculate the input power, output power and efficiency of the amplifier circuit in the following figure for an input voltage that results in the base current of 10 milliampere peak. هذا هو الترانزستور، منطيني قيمة البيتا 25، الار سي 20، الفي سي سي 20، الار بي 1 كيلو. راسم لنا اللود لاين. من اللود لاين نعرف الفي سي سي هاي 20 ماكسيم، يعني ماكسيمم في سي اي يساوي 20. اوكي، وماكسيمم اي سي هو في سي سي على ار سي، الفي سي سي 20 والار سي 2. اوكي، وهاي هي الكيو بوينت هنا موقعها، نقدر من خلالها نحسب قيمة الاي سي كيو بوينت والفي سي اي كيو بوينت. مجرد فقط نسقطها نقدر نعرف ايش قد قيمة الاي سي وايش قد قيمة الفي سي. أول شي نجي نسوي نحلل الدي سي بايسنج، نحسب قيمة الاي بي. الاي بي كتبناها القوانين بالبداية، هي في سي سي ناقص 0.7 اللي هي في بي اي على ار بي، يطلع مقداره 19.3 ملي امبير. اوكي، والاي سي كيو بوينت هو بيتا في اي بي، البيتا مطيني اياها 25. بقيمة الاي بي اللي حسبناها يطلع لي تيار الاي سي يساوي 48% امبير. الفي سي اي كيو بوينت نحسبها من الاوتبوت لوب، قلنا تساوي في سي سي ناقص اي سي في ار سي. الاي سي هاي نقصد بيها هي الاي سي كيو بوينت اللي حسبناها، راح تكون تساوي 20 ناقص 0.48 في 20 اوم، ويساوي 10.4 فولت. إذا لو نرجع على اللود لاين، إذا أردنا نعرف الماكسيمم اي في سي اي ايش قد تساوي، ماكسيمم في سي اي تساوي في سي سي وتساوي قد 20 فولت، والماكسيمم اي سي تساوي في سي سي اللي هي 20 على ار سي اللي هي 20، يعني ايش قد تساوي؟ ألف. 1000 ملي أمبير بالملي أمبير، أو تساوي 1 أمبير. زين، هو ايش طالب من عندنا بالسؤال؟ طالب من عندنا الانبوت باور والاوتبوت باور والافشنسي. احنا ايش نحتاج هسه؟ نحتاج اما قيم الار ام اس فاليو، او قيم البيك فاليو، او قيم البيك تو بيك فاليو حتى نحسب الاوتبوت باور اي سي. اوكي، فاحنا ايش حسبنا بالسؤال؟ حسبنا قيمة الاي بي، حسبنا بالسؤال الاي بي
لا هو منطينا الاي بي بيك يساوي 10. اوكي، منطيني اي بي بيك يساوي 10. اذا من احسب الباور اوتبوت اي سي استخدم القوانين هاي مالت البيك. هاي القوانين نستخدمها. اوكي، فمنطيني اي بي بيك وعندي بيتا، اقدر احسب الاي سي بيك. الاي سي بيك شو تساوي لنا؟ بيتا في اي بي بيك. البيتا 25 والاي بي بيك مطيني اياها 10، تطلع 250 ملي امبير. اذا هسه انا ايش عندي؟ عندي اي سي بيك. اوكي، وعندنا ار سي. نقدر نستخدم نقول البي اوت اي سي تساوي اي سي سكوير بيك في ار سي على 2. اوكي، الاي سي سكوير بيك هي 250 ملي في الار سي هي 20 على 2 يطلع 0.625. اوكي، هاي بالنسبه للبي اوت. البي ان شو تساوي لنا؟ قلنا تساوي في سي سي في اي سي كيو بوينت. الفي سي سي هي 20 والاي سي كيو بوينت حسبناه هو 0.48 امبير، تطلع 9.6. الافشنسي شو تساوي لنا؟ بي اوت على بي ان في 100% تطلع 6.5%. اوكي، مجرد تطبيق للقوانين، ولازم اعرف يا قانون راح استخدمه للبي اوت حسب المعطيات. حسب المعطيات في السؤال هو منطينا اي بي بيك، ها، فنقدر نحسب من عنده الاي سي بيك. صارت عندي اي سي وبيك وار سي. اقدر منين احسب الباور؟ من يا قانون من هذين بي اي سي وار سي فقط حق الثاني. اذا عندي بي سي اي اقدر احسب هاي من هذا القانون. اوكي، وهكذا. هذا بالنسبة إلى الكلاس A amplifier. أخذنا مثال عنه قلنا هو السيريز فيد كلاس A amplifier. بالنسبة للكلاس B amplifier operation قلنا البايسنج مالته نقطة الكيو بوينت تكون على الزيرو دي سي كارنت، يعني على الكات اوف مثل ما شفناها بالفيديو السابق. الانجل مالته الزاوية اللي يكبرها هي 180، يكبر فقط نصف الموجب والنصف السالب راح يكون زيرو، لأن بي هو ترانزستور واحد. إذا خلينا ترانزستور ثاني راح يكبر الجزء الثاني من الموجة، لكن يكون بي ديستورشن عالي. الكلاس B operation of these transistors provides greater efficiency than was possible using a single transistor in class A operation. بالنسبة للكلاس B، إذا استخدمنا 2 ترانزستور هنا، هذا الترانزستور راح يكبر لي 1 half circuit، وهذا الترانزستور الثاني يكبر لي 1 half circuit. هذا نصف الموجة وهذا النصف الثاني من الموجة، ويروح الاوتبوت مالهم يروح لللود. هذا الترانزستور هو راح يكون من نوع NPN ويكبر الجزء الموجب، وهذا الترانزستور هو من نوع PNP ويكبر الجزء السالب، تروح سيجنال كاملة إلى اللود، لكن بيها نسبة تشويه قلنا عالية. بالنسبة لهذا الترانزستور اللي هو من كلاس B، شلون نقدر نحسب الانبوت دي سي باور؟ يقول the power supplied to the load by an amplifier is drawn from the power supply or power supply that provide an input DC or DC power. The amount of the input power can be calculated. الباور input DC قلنا تساوي VCC في شنو؟ في الاي دي سي. ليش؟ لان هنا فقط يسحب تيار فقط اذا اجته انبوت سيجنال، فراح يكون التيار مو الاي سي كيو بوينت، لا، التيار اللي نستخدمه بحساب الباور راح يكون هو تيار الدي سي. اوكي، التيار اللي نسحبه من الدي سي باور سبلاي. ليش؟ لان قلنا الكلاس بي من حكينا عنه بداية الموضوع، قلنا الكلاس بي يسحب تيار فقط بحالة وجود انبوت سيجنال، يسحب تيار من الدي سي باور سبلاي. اذا التيار اللي موجود بهذا النوع من الكلاس من الباور امبليفاير هو تيار الدي سي اللي يسحبه من الباور سبلاي. لكن بالنسبة للكلاس A ليش أخذنا اي سي كيو بوينت بحساب الباور؟ لأنه هو راح يصرف تيار سواء اكو إشارة صوتية داخله أو ماكو، لذلك أخذنا الاي سي كيو بوينت.
قلنا بحالة استخدام تو ترانزستور بالباور امبليفاير من نوع الكلاس بي يسمونه بوش بول امبليفاير. اوكي، البوش بول امبليفاير هذا هو الرسم مالته. هذا قلنا الترانزستور الاول اللي يكبر نصف الموجة، والترانزستور الثاني يكبر النصف الاخر، هذا يكون مرتبط بالفي سي سي موجب وهذا للفي سي سي سالب. الانبوت مالتهم اثنيناتهم يروح هنا، تدخل عليه الانبوت سيجنال والاوتبوت يروح لللود. او ممكن يكون الرابط بهذه الطريقة، من هنا ناخذ ونوصلها عن طريق متسعة ونوديها الى اللود. DC current is the average or DC current drawn from the power supply. In Class B operation, the current drawn from the single power supply has the form of the full wave rectifier signal, while that drawn from two power supplies has the form of the half wave rectifier signal from each supply. In either case, the value of the average current drawn can be expressed as IDC هو 2 على باي في I peak. اوكي، شلون نحسب IDC؟ 2 على باي في I peak، حيث انه IP هو شنو؟ هو peak value of the output current waveform. اذا P input DC شو يساوي لنا؟ VCC في IDC. IDC هو شنو؟ هو 2 على P في I peak. إذا المطلوب هسه من عندنا هو نعرف هذا هو قانون الاي دي سي. شلون احسب الاي دي سي؟ يساوي 2 على باي في اي بيك. اذا ما يعطيك بالسؤال، ما يعطينا بالسؤال الاي دي سي مباشرة، يعطيني اي بيك، اقدر احسب من عنده الاي دي سي يساوي 2 على باي في اي بيك. والمطلوب الثاني شنو هو؟ البي انبوت دي سي منين نحسبها؟ هي في سي سي في اي بي في اي دي سي، مو قلنا هذا في سي سي في اي دي سي. الاي دي سي اما يعطي مباشر، او اذا ما انطى اعوض عنه هو شنو هو؟ 2 على باي في اي بي. اوكي، اذا مطلوب تحفظون هذا القانون مع هذا القانون. هذا نفس الموضوع، هاي خصائص مالته اخذناها احنا بالفيديو السابق. هذا حساب الباور دي سي هي في دي سي في اي دي سي. الاي دي سي هو هذا، اذا ما معطيني اياه بصوره مباشره فراح تكون الباور دي سي هذا. الباور اوتبوت باور اللي هي الباور اي سي يمكن ان نحسبها بهذا القانون. الباور اوتبوت اي سي شو تساوي لنا؟ في لود سكوير ار ام اس فاليو على ار لود. اذا كان منطيني الار ام اس فاليو، الباور اوتبوت اي سي تساوي في لود سكوير ار ام اس فاليو على ار لود. اذا منطيني البيك او بيك تو بيك values اقدر احسبها من هذا القانون. البي اوت اي سي شو تساوي لنا؟ في لود سكوير بيك تو بيك على 8 ار لود، او في لود سكوير بيك على 2 ار لود. اوكي، اذا منطيني بيك تو بيك هذا القانون، واذا منطيني بيك هذا القانون، واذا منطيني ار ام اس هذا القانون. هذا ايضا القوانين الثلاثه نحفظها. اوكي، الافشنسي هي بي اوت اي سي على بي ان دي. هسه ناخذ مثال ونشوف. يعني مطلوب هنا تحفظون القوانين حتى فقط بالحل فقط مجرد اكتب القانون واطبق، ما بها اي اشتقاقات. For class B circuit amplifier providing 20 volt peak voltage signal to 16 ohm load resistor. اوكي، اذا منطيني الفي بيك ومنطيني الار لود تساوي 16 and VCC تساوي 30. determine PN و PR والefficiency. إذا هسه نستخدم قوانين البيك لأن هو منطيني الفولتية بالبيك. 20 فولت بيك signal across 16 ohm load resistor, a peak load current of
منطيني هو ال V peak. إذا ال I load peak شو تساوي لنا؟ V load peak على R load. أوكي. قاعد يقول اللود كرنت، العفو، اللود المقاومة الار لود اللي هي 16 يمر بيها فولتية بيك 20. اوكي، يعني الفي لود بيك تساوي 20 والار لود تساوي 16. اذا انا عندي في لود وعندي ار لود، ايش اقدر احسب؟ اقدر احسب الاي لود. بس يا اي لود بيك، لان الفي لود اللي يعطيني اياها هي بيك. اذا اي لود بيك شو يساوي لنا؟ في لود بيك على ار لود، يعني 20 على 16 يطلع 1.25 امبير. زين، هسه عندي اي لود بيك. انا شريت اريد الاي دي سي. قلنا الاي دي سي شو يساوي لنا؟ 2 على باي في اي لود بيك. اوكي، 2 على باي في اي لود بيك. 2 على الباي هي 3.14 في الاي لود بيك ايش قد؟ هاي حسبناها 1.25، طلع لي الاي دي سي. اذا البي ام دي سي شو تساوي لنا؟ بي سي سي في اي دي سي. البي سي سي منطيني هذا السؤال ايش قد؟ 30. الاي دي سي حسبناها طلعت البي ام. اوكي، البي اوت اي سي احسبها بالقوانين مالت البيك. شو تساوي لنا؟ تساوي في لود بيك على 2 في ار لود. الفي لود بيك هي منطيني اياها بالسؤال 20 على الار لود ايضا معطات السؤال 16 في 2. الافشنسي شو تساوي لنا؟ البي اوت على البي ان. اوكي، ويساوي ايش قد؟ 52.3%. واضح؟ مجرد تعويض للقوانين اللي هاي اخذناها هنا. زين، لو نرجع على هذا التيبل، قلنا الماكسيمم efficiency للكلاس بي هي 70%. خلينا نشوف شلون طلعت 70%. maximum power consideration، maximum power output AC هي VCC سكوير على 2 في R load. The corresponding peak AC current IP is then IP في VCC على R load يساوي VCC على R load. هذا الماكسيمم باور كونسيدريشن. خلونا نعوفه حتى ما يخربط علينا الافشنسي والباور انبوت والاوتبوت. ماكسيمم باور كونسيدريشن ما مطلوب. نيجي على الكلاس اللي بعده، هو كلاس اي بي امبليفاير. يقول هو intermediate class between A and B، هو كلاس وسط بين ال A وال B، أحسن من ال A الافشنسي مالته وأقل من ال B. Biased at a non-zero DC current much smaller than the peak current of the signal. Conditions angle، الزاوية مالته هي ايش قد؟ من 180 إلى 360 يكبر. يستخدم ب 2 transistor and current are combined at the load. Class AB amplifier are referred to for audio power amplifier. يستخدم بالaudio power amplifier أو يسموه audio power amplifier. الكلاس اللي بعده هو كلاس C. كلاس C قلنا هو يستخدم بالcommunications circuit. يكبر جزء قليل من الموجة بحوالي 180 درجة. أوكي، من جزء من الموجة. ويستخدم بالدوائر الرنينية اللي تشتغل على الريزونانت فريكوانسي. إذا الزاوية مالته راح تكون 180. الكرنت is passed through the parallel LC دائرة التونيك circuit
to obtain the output signal. وclass C amplifier usually used at higher frequency بالترددات العالية. هاي هي دائرة الكلاس سي، وقبل شوية قبل شوية بالفيديو السابق أيضا شفناها. الكلاس اللي بعدها هو كلاس دي امبليفاير، قلنا هذا يستخدم بالديجيتال أو البولس تايب سيجنالز. أوكي، هو الكلاس اللي يستخدم الديجيتال أو البولس تايب سيجنالز. and efficiency مالته الافشنسي هي حوالي 90% is achieved using this type of circuit, making it quite desirable in the power amplifiers. It is necessary, however, to convert any input signal into a pulse type waveform before using it to derive a large power load and to convert the signal peak back to the sinusoidal type signal to recover the original signal. يقول هذا النوع من الامبليفاير مصمم حتى يتعامل مع البولس سيجنال، والإفشنسي اللي بيه تكون تقريبا 90%، ومن الضروري أي انبوت سيجنال تدخل على هذا الترانزستور تتحول إلى بولس حتى نحصل على لود لارج باور لود، ويتم تحويل الساينوسويدال سيجنال إلى بولس باستخدام شنو؟ الساوتوث أو الشوبينج ويف فورم. اوكي، تسلط مع الانبوت على الاوبريشنال امبليفاير من نوع كومباريتر، يسمونه دي لانه يتعامل مع الديجيتال بالس. اوكي، راح نجي نتحدث عنه بالرسم، هذا الكلام احسن حتى يكون واضح. هاي هي الفي ان، هاي الانبوت سيجنال اللي بالازرق هي الانبوت سيجنال. يقول نحملها ويا شنو حتى نحولها إلى pulses. الانبوت سيجنال لازم تتحول إلى pulses يلا تدخل على هذا النوع من الباور امبليفاير اللي هو من نوع كلاس دي. حتى أحولها إلى pulse لازم أحملها على شنو؟ على الساو توث. أوكي، أو chopping wave form اسمها ساو توث أو chopping wave form. هاي هي اللي هي بالأسود، راح تتحول إلى pulse أو digital waveform. أوكي، بعد ما تحولت إلى pulse أو digital waveform أقدر هسه أدخلها على منو؟ على الأوبريشنال أمبليفاير اللي راح من نوع كومباريتر. قلنا ليش نسميها دي أمبليفاير؟ لأن هي تتعامل مع الديجيتال pulses. أوكي، فهذا هو أوبريشنال أمبليفاير من نوع كومباريتر. الطرف السالب من عنده يدخل له الساوتوث جنريتر، والموجب يدخل له الفي ان. اوكي، للسالب ندخل هذا الموجة اللي هي بالاسود، وللموجب ندخل الموجة مالتنا الانبوت اللي هي بالازرق. راح تتحول الى هذا الشكل pulse. البلس راح تخرج من الكومباريتر اوبريشنال امبليفاير، تدخل كانبوت الى الامبليفاير اللي هو من نوع كلاس دي باور امبليفاير. اوكي، الاوتبوت راح ندخله الى شنو؟ الى لو باس فلتر اللي راح يقوم بتحويل الديجيتال الى ساينوسويدال. اوكي، والاوتبوت من اللو باس فلتر راح يرجع بفيدباك الى الكومباريتر او الاوبريشنال امبليفاير. هذا هو عمل النوع الأخير من الكلاسز اللي هو الدي كلاس دي امبليفاير. وقلنا عندنا بعد العديد من الكلاسات نوصل إلى التي، لكن احنا نكتفي بهذا العدد. هنا نهينا هذا الموضوع اللي هو أحد المواضيع الرئيسية بهذا الكورس، واللي هو الباور امبليفاير. إن شاء الله بالمحاضرة القادمة راح ناخذ الموضوع الأخير واللي هو الفيدباك امبليفاير.
ألتقيكم بالمحاضرة القادمة. مع السلامة.